السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم في مقطع جديد وفيديو جديد. طبعا افتتح التقديم على server حقي سويته، يعني استونا خلصته. افتتح التقديم عليه، واسم ال server كوبر كرافت، وبيه مودات كثير. هسه جاي اشرح لكم عليه. مثلا الدروع مال warden موجودة، تمام. دروع ال warden موجودة، مال dragon، ما يعني كل مودات حلوة كلش. شوفوا الدروع الحلوة، شوفوا الأدوات، شوفوا ال pickaxe، المطرقة في 9 في 3 في 3. العفو شباب، اعذروني. طبعا أكسات جديدة، محرفات جديدة، شفرات جديدة، أكسات جديدة، سيوف جديدة. شوف السيوف، سيف كوارتز، كل السيوف شغالة، كوارتز وأكسات ومدري ايش، وكثير كثير أشياء. شوف أقوى سيف، أعتقد أقوى سيف هذا. تمام، البتاع كله موجود. نحاول على ذني الأورات الموجودة، block of nether. شوفوا، ما أدري إيش ما يشتغل، المهم بعدين أعدله. ال ruby موجود، ال ruby إذا تذكرون بأحد فيديوهات مصطفى موجود mod ال ore ال ruby، ore ال ruby، فضفته يعني. طبعا خرجت من ذاك ال server بيدروك كرافت، وقمت أنا أسوي سيرفرات أحسن، وإجا ويا أعضاء محمد إكس، نسيم فاير، وأصدقاء غيرهم، وآي جميع المودات اللي موجودة. mod ال replay أعتقد ما له شغال، mod اللغة العربية شغال موجود. خلينا نصعد بعد، شوفوا المودات اللي موجودة. رحنا أخير، شوف مثلا هاي صار تعليق شوي. حلو، هذا warden legend، هذا ما يلبس مثلني يعني بس شكل اعتقد، فبعدين اغير عن عادي. وكثير اشياء. وشوفوا دروع ال dragon اللي نسيم لابسهن، و mod الواقعية، و mod يعني كثير مودات موجودة. نسيم لابس دروع الآن، دروع طبعا دروع التنين dragon موجود، أعتقد dragon لازم ناخذ جلد مالته ونسوي دروع من يمه، أو أكو ore اسمه dragon. فاللي يريد يقدم، بحط لكم في التعليقات أو الوصف، ال user حقي في التليجرام، وتعالوا للتليجرام وراسلوني، وإن شاء الله أقدم لكم الشروط وكذا وتدخلوا إن شاء الله. احنا محاولين creative فسيج على مود أشرح لكم. كثير كثير مودات براويكم، بس نرجع مني. طبعا اكو mod هيك يخلي صندوق انت بتحطه وين ما بدك inventory، وتقدر تمشي وترجع. وشوفوا على اليمين، على تحت يم ال inventory، يم هاي الدقمة جاي ادوس عليها، الدروع مبينة لابسها وش قد بعدلها وش قد باقيلها على مود تروح، على مود تنكسر قصدي. فهسه راح اجرب اصعد لهذا العلو واشوف حماية الدروع زينة ولا لا. ولا دمجت ولا قلب، ولا قلب، يا الله ما جاي يتدمج والله. شباب خل اعطيه سيف واجرب، اقول له بيضربني وانا survivor. خذ اقوى سيف راح اعطيه مثلا سيف، والله وينه؟ هذا السيفين، اقوى سيفين. الزم ضربني. واو، ضربني بأقوى سيف، ما دمجت بس قلب. تمام شباب، لين وصلنا المقطع، لايك والاشتراك في القناة، ومع السلامة.